اللي الانسان كيفرح لك البلاصة. لا، واحد خصو يطلب العفو لكل واحد، يطلب له العفو، يقول هذه الاخرى هذه التالية، الله يعفو على كل واحد. هضرتي راه صح، واحد كيدير صبيديقه. ما عرفت شنو، عادي شوية ديال الموسيقى، عراضه هكا زويونه صافي، زعما ماشي شي حاجة over ولا ما عرفت شنو غنديروا ليه. بالنسبة ليا عاوتاني نقول لكم واحد الحاجة، كتقولوا بعدي من باباك، بعدي من باباك وخليه يعيش حياته. انت قلتي هذاك راه بابا، هذاك واحد الانسان اللي ولدني من صلبه، هذاك انا تزاديت يسرا حداكم من الصلب ديال داك الانسان، منه انا منه تزاديت، فهمتي؟ هذاك راه بابا 20 عام وانا عايشه معاه، بقالنا شهرين نكملوا 20 عام، فاش يخرج نكملوا 20 عام، 20 عام وانا عايشه معاه، 20 عام هو بابا، 20 عام وانا كنقول له بابا، راه بابا. كتعرفوا شنو هي كلمة ديال بابا؟ هذاك راه قلت لكم البارح، حسبت لكم هذاك ماشي جاري ولا واحد كنعرفو، واحد الانسان اللي باك. شي بلاصة كيوجدوا له كيقولوا يا ربي تعفو عليه، يا ربي تهديه، يا ربي هذه الاخرى ليه، يا ربي الواحد كيدير صدقه، كيدير صدقه بالمسمعين، ماشي كيدير الفشطه الفراجه. هذاك الشيء كيبغي الهداية. كيكون عنده buzz، هادشي عادي، هادشي اللي كيوقع في السوشيال ميديا، اي واحد دار شي حاجة كيكون ال buzz. قلت له بابا راه كيما درتي، لا لا بابا ما مقتنعش، لا باش نهضر باش نخدم. الناس كيقولوا لا، غرضكم غير في الخدمة، غرضكم غير في هذا، كتهضروا غير على الخدمة. علاش نهضروا؟ مثلا راه الخدمة هي اللي كتوكل طرف الخبز، وحنا هذه هي خدمتنا، ما عندناش من غيرها. تقولوا لي بارك الكتاف باردين الكتاف، OK صافي مزيان، واخا حنا هكا ربي عطانا هذا الرزيق، كل واحد كيفاش عطاه ربي رزقو، كيفاش كل واحد كيفاش ربي كتب له يعيش في هذه الحياة، وكيفاش عطية ربي رزق. كل واحد وعطية بيبه، ربي عطية باب، كاين اللي من خياطتها، كاين اللي من قرايتها، كاين اللي من كيبغي ذكر الله. الواحد يقول العفو، يقول نجمعو نطوي ويهديه الله ويرجعوا لسيدي ربي. راه المخير فيكم تعطيه هذه الفرصة راه ما غيفلتهاش، هادشي اللي كاين، هذا غير قوس حليت. بابا قال لي تكلفي لي انت بالخروج، انت اختاري لي، عادي عادي اشنو فيها، انت اختاري لي فين غادي نخرج. غادي نجاوب عاوتاني الناس اللي كيقول لك ها ها وزير من الحج. ها انا بالنسبة لي بابا جاي شي حاجة اكثر من الحج. علاش؟ لان هذاك اللي كيكون في الحج وكيكون مسافر الحج وكيكون في واحد البلاصة ما يعجز اللسان على وصفها، هذيك راه ما يمكنش، راه يا ربي تعطيها لنا كاملين ونشوفوها كاملين داك البلاصة ونمشيو لها كاملين. ولكن واحد الانسان جاي منها راه غادي يكون مستمتع، وغادي يكون مثلا جالس في اوتيل، وغادي يكون الناس كيوجدوا الانسان كيوجد لمن كيوجد الانسان اللي كيكون جاي من شي عمره، جاي من شي بلاد كان خدام فيها سنين وكان مغرب على وليداتو، جاي مهم بحال باش شي وحده بابي غنسدها، باب داري غادي نسدها، صافي ما تعرفنيش انا. وهذه بصح كنقولها وكنقولها وغنوفي بها. بابا الا دار مشاكل فاش يخرج راني طبت بهم، وانا ديما كنقولها له. وصافي لاخر مرة هضر معايا، ماشي هضر معايا استقبال واش غنديرو في داري ولا دارو ولا ماشي هادشي نهائيا. قال لي شوفي لي اختاري لي انت فين بغيتي يكون الاستقبال، واختاري لي انت شنو بغيتي، انت اختاري. قال لي انت اختاري. انا ما قلتش، انا في الفيديو ديالي مازال ما قلتش فين اختاريت، مازال ما قلتش فين بغيت ندير. بابا قال لي كنثق فيك بنتي، اختاري لي فين ندير، حيت كان غيدير عند عمتي حليمة، عند عمتي حليمة طبيب مسكين ولا واحد الاستقبال او على حسب الظروف، او لا شي حد خدا شي جائزة، او لا شي حد وصل لواحد المستوى مهم ماشي اي واحد كيوصل له. والهلا يعطيه لاي واحد يا ربي. يمكن الا كان جاي من الحج راه صافي على سلامتك، ديري شي صدقه خفيفة OK، ولكن واحد من السجن كتحاولي ديري ليه احسن ما كاين، تحاولي ديري ليه شي ماكله زوينة، حيت كيكونوا مشهيين كلشي، مشواقين في اي حاجة، اي حاجة كيكونوا مشهيينها، اي حاجة يكونوا باغينها، اي حاجة اي بلاصة يكونوا باغيين يمشيو لها، بزاف الحاجات فهمتوا. انا بالنسبة ليا بابا جاي من السجن حتى هي عندها واحد الميزة، وراه نتوما براسكم اللي يعطيها لكم. الا كان شي واحد عزيز عليكم وفي السجن راه الا خرج غتفرحوا به وغديروا ليه احسن ما عندكم، ولكن ما مضربينش ما تهضروش OK. بالنسبة ليا بابا هو اعز انسان عندي في الدنيا، غنبغي ندير ليه حاجة زوينة، ياكل حاجة زوينة، يخرج حاجة بال كنديروا له واحد. والانسان ملي كيكون جاي فشي بلاصة كيوجدوا له كيقولوا يا ربي تعفو عليه، يا ربي تهديه، يا ربي هذه الاخرى ليه، يا ربي الواحد كيدير صدقه، كيدير صدقه بالمسمعين، ماشي كيدير الفشطه الفراجه. هذاك الشيء كيبغي الهدايه. كيكون كيجلس في احسن البلايص، فهمتوا؟ ماشي واحد كيكون ناعس. المهم بلا ما نهضر في الحبس راه باينه، فهمتي؟ واحد سجين، عرفتي شنو هو السجن؟ حتى هو كان مثلا كيغسل ذنوبه. انا بالنسبة لي السجن حتى هو واحد المكان اللي كتمشي كتغسلي فيه ذنوبك، كدوزي واحد العقوبة اللي صافي. مثلا الا درتي واحد الفعل خايب في الدنيا وتعاقبتي عليه، كنظن والله اعلم، ما تدوش عليا في هذه، ما تاخذونيش، ما كتعاقبيش عليها في الاخرة والله اعلم، والله اعلم. ولكن زعما داخل حتى هو في تغسيل هو ذنوبك فيه، فهمت؟ راه عقوبه. باش واحد، تخيلوا واحد يحبسوني انا في داري هنايا، الله يستر، سيمانه راه كتنفجروا، تخيلوا نتوما عليكم في دارك، في دارك. كيبغي ذكر الله، الواحد يقول العفو ويقول نجمعو نطوي ويهديه الله ويرجعوا لسيدي ربي، ماشي عاد الناس الزرده والفشطه بحال اللي كيزيدوا يشجعوا على داك الشيء هذاك. لا بالعكس، الواحد كيطلب الهداية. وديما كنشكروها وديما كنبغيوها وهي عارفه انا كنبغيوها، ولكن راه ما بقاتش كنبغيوها ولا لا. ولكن واحد الانسان سجين راه اول حاجة خصو يدخلها هي دارو. انا هادشي اللي كنت كنقول له بابا في دارك ديما، وربي اللي عالم وربي اللي شاهد، كنقول له بابا خصك تكون في دارك. شهاد البهلان نقول لكم علاش، حيت هو كان باغي. انا علاش قلت لكم واحد المرة بابا مازال باغي المشاكل ومازال باغي يخرج يدير المشاكل، وديما في كل زيارة كل appel بابا المشاكل لا المشاكل لا. علاش؟ غنقول لكم شنو كانت الفكرة ديال بابا. كانت الفكرة ديالو انه يمشي عند عمتي حليمة وعادي يبقى يدير واش نمشي عند هادي ولا عند هادي، واش نمشي عند هادي ولا عند هادي. ودابا بالله عليكم واش هادي فكرة؟ واش هادشي هو المشاكل؟ لا. وهادشي.